يلا وصلتنا وجبة دواوين، 10 مقاعد، موديل اسباني، سعر هذا الموديل 375,000، مقعد بلوك اسود طبعا. هذا اللون باقي 8 مقاعد، سعر 325,000. هذا اللون باقي عندنا 9 مقاعد، السعر 350,000. أما هذا الموديل أبو العوجية 10 مقاعد ب375,000، به ذن اللونين. طبعا هاي البضاعة موجودة في فرعنا الثاني كربلاء حي الوفاء، الشارع الرئيسي بين الوفاء بين شهداء سيف سعد قرب الفلكة الجديدة. هذا الموديل 400,000، أما المقعد بلوك أسود برجل حديد. ذن الموديلات على 335,000، وهذا على 375، وبخدمتكم احنا.